السلام عليكم. هلا رح نسحب المساعدة اللي اجت ل 2300 ليرة، طبعا بدون كرت. نحن هلا عمليا شو كاش هون، انا طبعا كنت داخل. هلا هيك تكون هي صفحة البنك تلقائيا. نحن شو بنعمل هون؟ على ال giriş الزرقاء بنكبس على الخضراء اللي تحت اللي هي هي giriş، بنضغط معنا هاي، نعطيه دوام. بدنا نسحب هون عن طريق ال kimlik، نزلت المصاري على اسم ال kimlik. نعمل هيك، yabancı kimlik no girişi، هي للغرباء. بنحط هون ال TC. طبعا هلا هون نحن نزلنا ال TC، بس مشان صاحب الهوية ما راح نبينها. نعطيه دوام. هون كتب لنا cep telefonunuza SMS olarak gönderilen referans numaranı giriniz. يعني يبعثوا لنا شفرة هلا على رقم الموبايل المسجل عليه ال kimlik او ال TC. راح يجينا هلا شفرة راح ننزلها هون، بس حطينا هون الشفرة. خليكم معي شوي. هلا عمليا انا حاولت اني انزل الشفرة، لكن الشفرة ما اجت على SMS لاني الوقت متأخر. انا بس حطيت شرح توضيحي حتى تعرف الناس ليش ما عم ينزل بالكارت، يعني ما في حاجة للكارت، هو عن طريق ال TC. عمليا صار تأخر الوقت لهيك ما اجتني رسالة ال SMS. بكرة مرة تانية صاحب الخط راح يرجع يجرب. والله يعطيكم العافية.